قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللوى بين الدخول فحوملي، فتوضح فالمقراط لم يعف رسمها، لما نسجتها من جنوب وشمال. ترى بعر الأرآم في عرصاتها، وقيعانها كأنه حب فلفل، كأني غداة البين يوم تحملوا، لدى سمرات الحي ناقف حنظلي، وقوفا بها صحبي علي مطيهم، يقولون لا تهلك أسا وتجملي، وإن شفائي عبرة مهراقة، فهل عند رسم دارس من معول، كدأبك من أم الحويرث قبلها، وجارتها أم الرباب بمأسلي. إذا قامتا تضوع المسك منهما، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل، ففاضت دموع العين مني صبابة على النحر، حتى بل دمعي محملي. ألا رب يوم لك منهن صالح، ولا سيما يوم بدارة جلجلي، ويوم عقرت للعذارى مطيتي، فيا عجبا من كورها المتحمل. فظل العذارى يرتمين بلحمها، وشحم كهداب الدمقس المفتل، ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة، فقالت لك الويلات إنك مرجلي، تقول وقد مال الغبيط بنا معا، عقرت بعيري امرأ القيس فانزلي. فقلت لها سيري وأرخي زمامه، ولا تبعديني من جناك المعلل، فمثلك حبلى قد طرقت ومرضع، فألهيتها عن ذي دمائم محولي. إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق، وتحتي شقها لم يحول، ويوما على ظهر الكثيم تعذرت علي، وآلت حلفة لم تحللي. أفاطم مهنا بعد هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي، وإن تك قد ساءتك مني خليقة، فسلي ثيابي من ثيابك تنسلي. أغرك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمر القلب يفعلي، وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتل، وبيضة خدر لا يرام خباؤها، تمتعت من لهو بها غير معجل، تجاوزت أحراسا إليها معشرا، علي حراسا لو يسرون مقتلي. إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل، فجئت وقد نضت لنوم ثيابها، لدى الستر إلا لبسة المتفضل،
فقالت: يمين الله ما لك حيلة، وما إن أرى عنك الغواية تنجلي. خرجت بها تمشي تجر وراءنا، على أثرينا ذيل مرط مرحل. فلما أجزنا ساحة الحي وانتحى بنا بطن خبط ذي حقاف عقنقلي، حصرت بفودي رأسها فتمايلت علي هضيم الكشح ري المخلخل. إذا التفتت نحوي تضوع ريحها، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل. مهفهفة بيضاء غير مفاضة، ترائبها مصقولة كالسجنجل. كبكر المقانعة البياض بصفرة، غداها نمير الماء غير محلل. تصد وتبدي عن أسيل وتتقي بناظرة من وحش وجرة مطفل. وجيد كجيد الريم ليس بفاحش، إذا هي نصته ولا بمعطل. وفرع يزين المتن أسود فاحم، أثيث كقنو النخلة المتعثكل. غدائره مستجزرات إلى العلا، تظل العطاس في مثنى ومرسل. وكشح لطيف كالجديل مخصر، وساق كأنبوب السقي المذلل. وتضحي فتيت المسك فوق فراشها، نؤوم الضحى لم تنتطق عن تفضلي. وتعطو برخص غير ششن كأنه السريع ظبي أو مساويك إسحلي. تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارة ممسى راهب متبتل. إلى مثلها يرنو الحليم صبابة، إذا ما استكرت بين درع ومجول. تسلت عنايات الرجال عن الصبا، وليس فؤادي عن هواك بمنسل. ألا رب خصم فيك ألوى رددته، نصيح على تعذاله غير مؤتل. وليل كموج البحر أرخى سدوله، علي بأنواع الهموم ليبتلي. فقلت له لما تمطى بصلبه، وأردف أعجازا ونأى بكلكل. ألا أيها الليل الطويل ألنجلي بصبح، وما الإصباح منك بأمثل. فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شتت
كبتان إلى سم جندلي، وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكلي. مكرم فر مقبل مدبر معا، كجلمود صخر حطه السيل من علي، كميت يزل اللبد عن حال متنه، كما زلت الصفواء بالمتنزل. مسح إذا ما السابحات على الونا، أثرن الغبار بالكديد المركل. على الذبل جياش كأن اهتزامه، إذا جاش فيه حميه غلي مرجل. يزل الغلام الخف عن صهواته، ويلوي بأثواب العنيف المثقل. درير كخذروف الوليد أمره، تقلب كفيه بخيط موصل. له أيطلا ظبي وساقا نعامة، وإرخاء سرحان وتقريب تدفل. كأن على الكتفين منه إذا انتحى مداك عروس أو صلاية حنظل. وبات عليه سرجه ولجامه، وبات بعيني قائما غير مرسل. فعن لنا سرب كأن نعاجه، عذار دوار في ملاء مذيل. فأدبرن كالجزع المفصل بينه، بجيد معم في العشيرة مخول. فألحقنا بالهاديات ودونه، جواحرها في صرة لم تسيل. فعاد عداء بين ثور ونعجة دراكا، ولم ينضح بماء فيغسل. وظل طهاة اللحم من بين منضج، صفيف شواء أو قدير معجل. ورحنا وراح الطرف ينفض رأسه، متى ترقى العين فيه تسفل. كأن دماء الهاديات بنحره، عصارة حناء بشيب مرجل. وأنت إذا استدبرته سد فرجه، بضاف فويق الأرض ليس بأعزل. أحار ترى برقا أريك وميضه، كلمع اليدين في حبيب مكلل. يضيء سناه أو مصابيح راهب، أمان السليط بالذبال المفتل. قعدت له وصحبتي بين حامر وبين إكام، بعدما متأملي. فأضحى يسح الماء عن كل فيقة، يكب على الأذقان دوح الكنهبل. وتيماء لم يترك بها جذع نخلة، ولا أطما إلا مشيدا بجندل. كأن